السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في المحاضرة الأخيرة من كورس جرافيك ديزاين ويز ارتفيشال انتليجنت، وبنستخدم فيه تول المايكروسوفت ديزاينر. الكورس ده مقدم مجانا من مركز التطوير التكنولوجي الإسكندرية. ومطور وغير مايكروسوفت طور وغير. من فضلكم يا ولاد يس المايك. ماشي. النهارده ان شاء الله هنتكلم على ايه؟ النهارده هنبدا نعمل عمليه مراجعه على الكورس، بحيث ان احنا نكون مستعدين لايه، نكون مستعدين للامتحان. تمام كده؟ طيب، احنا عشان نعمل المراجعه دي لو سمحتوا انا يعني لازم يكون معاك ورقه وقلم، عشان الكتابه بتخليك تركز اكتر في اللي انت بتسمعه، ويخليك تستوعب كل كلمه. تمام. الامتحان الاول هيبقى عباره عن ايه؟ الامتحان هيكون عباره عن الاختبار إن شاء الله هيكون باللغة الإنجليزية، وعبارة عن اختيارات من متعدد. والاختيارات اللي من متعدد دي هتبقى لازم تكون أنت فاهم التول كويس أوي. كويس، فهي مش هتبقى اختبار عملي، مش حاجة تطبيقية، مش هيقولك اعمل حاجة ويقعد يصححها. لا، ده هو هيبدأ يسألك أسئلة، ومن الأسئلة دي احنا بنشوفك أنت فاهم التول دي ولا لا. تمام. زي ما انتم شايفين، يمكن الشاشه دي احنا تعرضنا لها في البرزنتيشن دي، احنا مشينا عليها في الاول خالص، هنبص عليها تاني عشان نشوف الحاجات المهمه فيها، ونعمل كده مراجعه سريعه من اهم الفوكابلري اللي هنستخدمها. حاضر يا ادهم. المحاضرات اوريدي موجوده على اليوتيوب تشانل بتاعت اب جيني. هتلاقوا 4 محاضرات، لا 3 محاضرات، والنهارده ان شاء الله هرفع المحاضره الرابعه والمحاضره الخامسه باذن الله. اوكي، حاضر حاضر. ازيك يا احمد؟ آه طيب. انا كمان كنت مبسوطه معاكم جدا يا نور، والتطبيقات والله اللي انتوا بتعملوها كانت بتسعدني جدا، لانها كانت بتعرفني قد ايه انتوا عارفين فعلا تستخدموا التول. ودي اكتر حاجه مهمه بالنسبه لي. اكتر حاجه مهمه بالنسبه لي ان انتوا فعلا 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 تكونوا عارفين تستخدموا التول دي. اوكي. طيب يلا بينا كده نتوكل على الله. بسم الله. احنا لما جينا نتكلم على المايكروسوفت ديزاينر في اول خالص محاضرة، كنا بنتكلم عليه وبنعرفه. عايزين نعرف اول حاجة مين الشركة اللي انتجته، مين انتج شركة انتج المايكرو الديزاينر. اللي انتجه طبعا هي شركة مايكروسوفت ديزاينر. وكان الهدف منه، او هو موجود في انهي شكل؟ هو موجود في الشكل اللي بيخليه ويب ابلكيشن. بنخليه ايه؟ ويب ابلكيشن. يعني ايه ويب ابلكيشن؟ ويب ابلكيشن معناه إن هو عبارة عن تول بيتم استخدامها عن طريق الإنترنت، وكنت بقدر أعمل أكسس عليه أو دخول عليه عن طريق بيرسونال أكاونت. بيرسونال أكاونت يعني إيه بيرسونال أكاونت؟ يعني حساب شخصي. يعني لو جالي كده أنا هحتاج أكتب النقطة دي، مهمة جدا. بيرسونال أكاونت معناها إيه؟ معناها إن هو حساب شخصي. والحساب الشخصي ده معناها إيه؟ يعني ما ينفعش not work اكونت. يعني ما ينفعش اشتغل بحساب بتاع شغل، او الحساب مثلا بتاع الوزاره، زي مثلا اللي هو عارفين ايميل الوزاره اللي انتوا كنتوا بتكتبوه ساعه التسجيل، اللي هو @alex2.moy.edu.eg. الايميل ده بتاع الوزاره بيدوله الطلبه. فالايميل ده لو انت جيت تسجله على المايكروسوفت ديزاينر مش هيقبله. لازم يكون حساب ايه؟ حساب شخصي. فانت ممكن يجي لك اختيار من متعدد ان انت تو يوز المايكروسوفت ديزاينر. هتستخدم ايه؟ بيرسونال اكاونت ولا ورك اكاونت؟ في الحاله دي هختار ايه؟ بيرسونال اكاونت. ممكن يجي لك ترو اور فولس. يعني ايه ترو اور فولس؟ ترو يعني صح، وفولس يعني غلط. كمان مره، انا ممكن السؤال بقى يجي لي ازاي؟ السؤال ممكن يجي لي كالتالي. بصوا انا هكتب لكم اهو ملف وورد اهو ظاهر قدامكم. تمام كده. بالتالي دي هتبقى حاجه لطيفه قوي اللي انتوا تشوفوها. يلا بينا. نخلي الخط 16 مثلا. تمام. يبقى أول حاجة هنا المايكروسوفت سوفت ديزاينر أكاونت، أو خليها كده you can access Microsoft Designer by using، ومكتوب نقط. تمام، مكتوب إيه؟ نقط. وهو بقى بيقول لي by using إيه؟ personal
ولا business مثلا business account أو organization account؟ لا طبعا لازم يكون الحساب ده حساب ايه؟ بيرسونال. يعني ايه بيرسونال؟ يعني حساب شخصي. لازم الحساب ده يكون حساب ايه؟ حساب شخصي. تاني حاجة ممكن يقول لي مايكروسوفت سوفت ديزاينر is a نقط. يعني المايكروسوفت ديزاينر هو عبارة عن ايه؟ بيسألني المايكروسوفت ديزاينر ده عبارة عن ايه؟ عبارة عن ابلكيشن ولا ويب سايت ولا ويب ابلكيشن؟ ها، المايكروسوفت ديزاينر عبارة عن ايه؟ عبارة عن ويب ابلكيشن. ليه ويب ابلكيشن؟ لان انت لازم تكون متوصل بالانترنت، وهو ابلكيشن لان هو بيديك مجموعة، وهو كمان اوريدي في ابلكيشن ممكن تنزله على الموبايل عندك وتعرف تستخدمه، تعرف تشتغل عليه. تمام. يبقى المايكروسوفت ديزاينر بحتاج البيرسونال اكاونت عشان انشئه. تاني حاجة هو عبارة عن ويب ابلكيشن. طيب تالت حاجة بيقول لي المايكروسوفت ديزاينر suitable for مين؟ يعني هو مناسب لمين اللي بيستخدمه؟ تفتكروا المايكروسوفت ديزاينر ده مين الناس اللي ممكن تستخدمه؟ يقول لك مثلا ايه عشان بقى يلخبطك؟ يقول لك beginner ولا بروفيشنال ولا beginner and professional اللي هم بوس يعني. ها، مين اللي يقدر يستخدم المايكروسوفت ديزاينر؟ يعني انتوا دلوقتي في منكم كام واحد كان مبتدئ يعني ما عندوش مهارات في الجرافيك؟ يعني في عدد كبير منكم كان مبتدئين. تمام كده. هل واجهتكم صعوبة في استخدامه؟ لا، يبقى البيجنر يعرف يستخدمه. طب لو حد بروفيشنال، برافو يا سيد، برافو. السيد قال لا، بوث اوف زيم اللي هم البيجنر اند بروفيشنال، هو كاتب بوث اوف زيم. يبقى انا لقيت كلمة بيجنر اند بروفيشنال تبقى دي الصح، او لقيت كلمة بوث يعني كلاهما، يبقى برضو الكلمة دي هي اللي صح. يبقى اي حد يقدر يستخدمه سواء كان محترف او ايه، او مبتدئ. يعني مش محتاج مهارات ميس، معقدة. ايوه. معلش هي الحصة متسجلة؟ اه. طب أنا عادي لو استأذنت، أصل أنا عندي دكتور. مفيش مشكلة. الف ماشي، سلامة. شكرا جدا لحضرتك، الله يسلمك. الف سلامة. طمنينا عليك لما ترجعي. حاضر. اسمك شكرا يا ايه؟ ميس. مريم. مريومة. الف سلامة عليك يا مريومة. نلغي المحاضرة لو عايزة. ايه؟ نلغي المحاضرة لو عايزة. شكرا، ربنا يخليك. باي. باي باي. طيب. فسواء كنت بيجنر او بروفيشنال عادي تقدر تستخدمه، مفيش اي مشاكل. طيب تعالى نقول كده المايكروسوفت ديزاينر بستخدمه ليه. بقول ان المايكروسوفت ديزاينر is used to يعني بيستخدم to create يعني انشئ، او بدل كلمة create ممكن يقول لك to generate يعني تولد visuals like زي images wallpaper icons stickers and designs مثلا. ويقول لك ايه بقى؟ اختار true or false. قلنا يعني ايه true يعني ايه false؟ true يعني صح، false يعني غلط. طب تعالى كده نقرا السؤال. بيقول لك ان المايكروسوفت ديزاينر بستخدمه عشان اقوم بعمليه توليد لحاجات بصريه زي الصور والوول بيبر. ايه يا ادم؟ يا ادم. ايوه يا ادم هرفعها والله. انا ما رفعتهاش امبارح صراحه، حقك عليا. اكسلنت يا هيا قالت ترو. برافو، اول واحده ترد عليا وقالت ترو. يس، السيد قال ترو. فعلا ان المايكروسوفت ديزاينر ممكن استخدمه عشان اعمل ستيكرز واعمل لوجو واعمل كل الشغل ده اللي بنقول عليه. تمام كده. طيب ممكن ايه كمان؟ انا بصوا بحاول اجمع التولز اللي مستخدمه دي عشان يعني نشوف الأسئلة ممكن تيجي إزاي. أهم حاجة اقروا كده بالراحة واعرفوا بالظبط معنى الجملة إيه.
تمام. طيب ممكن كمان يجي يقول لي ايه، يقول لي هو المايكروسوفت، طبعا كل كلامنا النهارده على المايكروسوفت. المايكروسوفت ديزاينر is a نقط. يعني ايه is a ايه بقى؟ تفتكروا ممكن يقول لنا ايه مثلا؟ ممكن يقول لك هو المايكروسوفت ديزاينر is a traditional graphic design tool. يعني هي أداة تصميم جرافيك عادية تقليدية زي الفوتوشوب وزي البنت وزي الحاجات العادية دي، ولا هو عبارة عن generative AI tool؟ ها، المايكروسوفت ديزاينر is a excellent يا هايا is a generative AI tool. ليه generative AI tool؟ لأن هو لأن هي أداة بتعتمد على الذكاء الصناعي التوليدي. وقلنا يعني إيه ذكاء صناعي توليدي؟ ال AI قلنا إن في أنواع كتيرة من ال artificial intelligence. ففي artificial intelligence في حاجة اسمها computer vision. يعني إيه computer vision؟ يعني هو لما بتعرض عليه صورة بيفهم محتوياتها إيه هي. في artificial intelligence تاني بيقوم بقى بعملية الجنريتيف. يعني ايه جنريتيف؟ يعني بيقوم بعملية توليد. يعني ايه توليد؟ يعني هو بيقوم بإنشاء محتوى مش موجود قبل كده، بينشئ شغل خاص بيه هو. تمام. زي المايكروسوفت ديزاينر، انت بتديله ديسكريبشن وهو يحوله لصورة. هل الصورة دي كانت موجودة قبل كده؟ لا طبعا ما كانتش موجودة قبل كده، لكن هو بيبدأ ايه، ينشئها من أول وجديد. فهي اسمها Generative Artificial Intelligence Tool. طيب قلنا كمان في المايكروسوفت ديزاينر enables 3. إن المايكروسوفت ديزاينر أو enable أو خليها offer، يعني بيوفر أو بيقدم نقط. النقط دي بقى كاتب لي الاختيارات إيه؟ أول حاجة اللي أنا create with AI، ولا edit with ال AI، ولا create from scratch. ها، مايكروسوفت ديزاينر all of them excellent يا هويا، كلهم all of them التلاتة المايكروسوفت ديزاينر بيقدر يعملهم. في كرييت excellent يا سيد، برافو هايا وسيد مكتسحين الإجابات. يبقى دايما ان المايكروسوفت ديزاينر هو فعلا بيقدم لك. لو احنا فتحنا يا ولاد، انتوا عارفين دي انهي نقطة اللي هو بيسأل عليها؟ يعني افتح كده المايكروسوفت ديزاينر. ايوه ميس، اللي هي الثلاث حاجات اللي حضرتك بتختاري منهم هتختاري ايوه ايه؟ بالظبط، اللي هم الثري تولز 3 اوبشنز. الاساسيه اهي زي ما انتم كده شايفين اهو في الشاشه. انا عندي هنا هو بيسمح لك بثلاث انواع من الكرييشن. اول واحده كرييت ويز اي اي، تنشئ عن طريق الاي اي. تاني واحده اديت ويز اي اي. تالت حاجه ديزاين فروم سكراتش، اللي انت تنشئ من ايه، من اول وجديد. طبعا بقى بصوا عشان ما اقعدش اكتب كتير، هتيجي بقى اسئله true or false. You can create icons with AI in Microsoft Designer. true or false؟ تاني اكتبها افضل اهو. بصوا كده يا حلوين. حضرتك يا ميس قافلين الشات. ايه؟ يا ميس مش قافله الشات، هو احنا بس عشان داخلين بايميل الوزاره، فهو الشات مقفول فبيظهر الشات. بايميل الوزاره. ممكن question and answer. طيب بسم الله نرجع تاني. انت عارفه اجاوب مع حضرتك وانا فاتحه المايك ولا لا؟ متهيألي بقية الولاد تقريبا هتتضايق وهتحقد علينا بقى. طب هقول عشان لكم حاجة. بصوا الشات انتوا مش عندي ممكن مفتوح. انتوا ممكن تفتحوا المايك كلكم معايا وتجاوبوا معايا، ما عنديش مشكلة. بس نخلي بالنا مثلا لو حد حواليه قاعد في البيت وحواليه عيلته او كده، ما يفتحش المايك، بس عشان يعني ما يصحش صوتهم يبقى واضح في المحاضرة، لان دي حاجة خصوصية. عشان نحافظ على خصوصية البيت وتعودوا كده. طول ما انت في البيت وحد معاك في الأوضة، ما تفتحش مايك وما تفتحش كاميرا. ما تقولش انا هفتح المايك او الكاميرا واخلي بالي. انا في ساعات وانا بستخدم الكاميرا معاكم، واعتقد في مرة الموبايل وقع من ايدي. فالكاميرا فالموبايل غصب عنك ممكن يتحرك يمين او شمال. فدايما نحافظ على خصوصية الناس اللي معانا ونحترمها. اوكي طيب. ميس نعم.
طيب فأنا ممكن مثلا يجي لي السؤال يقول لي إيه you can create an icon using المايكروسوفت ديزاينر وبيقول لي true or true false. true طبعا true. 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 فطبعا ده true. هتاخد بقى نفس الجملة دي طبقها على أي تول موجودة هنا. ممكن يقول لك أنت ممكن تعمل وول بيبر ولا لا، أنت images تقدر أو تعمل invitations أو posters. invitation أو لا. تمام. طيب لكن خلي بالنا بقى من نقطة مهمة قوي. لما كنت باجي بنشئ ايمج كان بيطلع لي دايما description وبرومت description وبرومت، لكن لما كنت بعمل مثلا الانفيتيشن اسفه كان بيديني اختيارات. لكن لما كنت باجي اعمل السوشيال ميديا مثلا اهو ما كانش بيبقى description فوق وتحت البرومت، لا كان بيطلع description وفي كمان امكانيه ان انا احط ايمج وفي كمان امكانيه ان انا اعمل ريسايز من بره خالص من قبل ما ادخل جوه على الكرييشن بتاع البوست. لكن بص كده معايا هنا في الحاله دي، لكن بص كده معايا هنا في الانفيتيشن مفيش غير ديسكريبشن بس، لكن في السوشيال بوست بيبقى عندي ديسكريبشن وعندي ايمج وعندي سايز. فهو ممكن يسألك بقى سؤال، هو انا في السوشيال بوست ممكن احدد ديسكريبشن واضيف ايمج واضيف سايز؟ هتقول له طبعا ترو. خلي بالك من حاجة، السوشيال بوست بيخليك تضيف لحد كام صورة؟ 8 صور، ولو ضغطت عليها كده بتقاد الصور من طريقين. خلي بالك عشان النقطة دي مهمة قوي. كمان مرة الايمج دي بتضيف الصور، بتضيفهم منين؟ ممكن يكونوا موجودين على الجهاز او يكونوا في الموبايل او على جوجل اسمه درايف ميديا. او دروب بوكس او جوجل فوتو. تمام. دي في حالة الصورة انت اول مرة هترفعها، الحبة اللي فوق دول يعني انا عندي صوره لسه معايا، لسه المايكروسوفت ديزاينر ما شافهاش، الصوره لسه معايا سواء كانت على جهاز الكمبيوتر اللي انا بشرح منه او على التليفون او على جوجل درايف او على دروب بوكس او على الجوجل فوتو. الصور دي لسه معايا، لسه الديزاينر ما شافهاش. طب لو انا كنت مستخدمه امبارح المايكروسوفت ديزاينر، هاجي بقى تاني يوم ارفع الصوره تاني؟ لا طبعا هلاقي الصوره قبل كده مرفوعه، فهلاقيها موجوده فين؟ في ابلودد اهي، اسفه، هلاقيها هنا uploaded to designer، يعني صور تم رفعها من قبل للمايكروسوفت ديزاينر، او الصور دي انا عملت لها generated with designer. يعني ايه generated with designer؟ يعني انا كنت عامله لها generate امبارح. تمام. مش احنا عندنا ايقونه اسمها ماي بروجكت؟ ماي بروجكت دي فيها كل الحاجات اللي انا عملتها، التصاميم اللي انا عملتها، فهلاقيها متسيبه في فولدر اسمه ايه؟ generated with designer. اخر ايكون دي بتبقى البيكتشرز، ودي البيكتشر اللي انا موجوده اصلا على الميديا اللي هم ايه، ماشي. دي بقى الصور اللي انا اخترتها عشان يتم اضافتها للايه؟ السوشيال بوست. تمام. بصوا انا كده حتى لو نزلت عشان برضو تستوعبوها اكتر، بصوا انا كده لو نزلت تحت دي مكتوب عليها ايه؟ uploaded to designer، يعني دي الصور دي انا كنت رافعاها من قبل على المايكروسوفت ديزاينر، كانت عندي وانا عملت لها ابلود على المايكروسوفت ديزاينر. تمام. لكن لو انا فتحت السهم ده وقلت له generated with designer، يعني دي الصور اللي انا عملت لها قبل كده generate بالمايكروسوفت ديزاينر. الحاجات دي كلها انا كنت عاملاها قبل كده على المايكروسوفت ديزاينر. القرد اللي بيرقص ده انا اللي كنت عاملاه قبل كده مايكروسوفت ديزاينر. فانت بقى بتعمل ايه؟ فانت مسموح لك كده، ممكن بقى يجي لك سؤال يقول لك you can upload او يقول لك you can add image. بصوا كده يقول لك ايه؟ you can add image to اي حاجه بقى، invitation بقى، يقول لك اي ديزاين، اي حاجه you can add image from نقط from منين بقى؟ لا اما from my media
وماي ميديا دي ممكن أكون حاجات بتكون on my device، يعني حاجات موجودة على جهاز الكمبيوتر، ممكن يكون device، ممكن يكون على from الموبايل أو الفون، اللي هو الكيو ار كود اللي بيطلع وأنا بعمل له سكان وأبدأ أرفع الصورة. ممكن يكون من الجوجل درايف، ممكن يكون من بوكس من الدروب بوكس، وممكن كمان يكون منين، من الجوجل فوتو. كل دولت أنا بقدر أضيف منهم صورة. خلونا كده ننزل أهو، بالراحة كده بقى معايا. بيقول لك أنت ممكن تضيف صورة منين؟ أول حاجة ماي ميديا، وماي ميديا دي يعني الصور بتاعتي أنا، ودي ممكن تكون موجودة على الجهاز أرفعها يعني، أو من الفون، لا إما من جوجل درايف، لا إما من الدروب بوكس أو الجوجل فوتو. تمام. أو تكون موجودة فين بقى؟ تكون generated by المايكروسوفت ديزاينر، ولا both of them؟ طبعا هيبقى both of them، يعني هما الاتنين أقدر أضيف منهم، سواء كان generated أو my media. تمام كده؟ طيب إيه كمان ممكن يسألني عليه؟ تعالوا بقى ندخل في كل تول، يعني ندخل في كل تول. الايمج مثلا، كانت اهم حاجه في الايمج تفتكروا ايه؟ يعني عايزين المحاضره متسجله وانتوا قاعدين بتكتبوا ورايا، وكمان عايزين ملف الوورد. طب يا احمد بقى، خليك كده بقى معايا يا احمد وادم. قدروا جه سؤال من بره ملف الوورد، هتعملوا ايه؟ يس يس. نعم. هو حضرتك ممكن عدد قليل كده عشان حضرتك ما بعتيش لينك المحاضرة على الفيس. انا امبارح رفعت المحاضره الثالثه، المحاضره لا، الرابعه انا النهارده قصدي اللي هرفعها. هو لينك الجوين بتاع الميت. انا لقيت بس ما هو اتفضلي. هو نفس اللينك بتاع كل مره على فكره، مش بيتغير. بس حضرتك كنت بتبعتي كل مرة. ايوه، ما انا كنت ببعته كل مره عشان ما اغلبكمش في التدوير عليه. في حد لسه شايفين على الواتساب مش عارف يدخل؟ هو انا مش على الجروب. كمان مش على الجروب؟ ازاي مش على الجروب؟ لا، لازم هو تبقى على التليفون الجروب. بتاع مامتي هو اللي عليه الجروب، بس انا قاعد طب على الكمبيوتر طب مش معاك. طب وصي ماما بقى توصيه، عشان احنا التعليمات بتاعه الامتحان كلها هتتبعت على جروب الواتساب، فخليها تتابع بقى. ماشي. هو ينفع فخلي حضرتك بالك. تبعتي، هو حضرتك هتبعتي الأسئلة يعني ولا لا؟ لا بصوا يا جماعه تاني، عشان اكون واضحه معاكم، انا ما اعرفش الاسئله هتبقى ايه، انا ما بشوفش الاسئله، بس مش اللي انا حضرتك اللي عارفاه هتعمليه؟ لا مش انا اللي هعمله برضو. بصوا الاسئله والشهاده بتاعتكم مش انا اللي بعملها، ولا مركز التطوير اللي بيعملها، اللي بيعملها طور وغير، مايكروسوفت طور وغير نفسهم. انا براجع معاكم الكلمات والترمينولوجي، عشان لما تشوفوا السؤال، في ولاد لما كانوا بيشوفوا السؤال كانوا بيتخضوا. ميس احنا مش عارفين ليه يا حبيبي مش عارف تحله، مش احنا قلنا ده اسمه كذا، بس شكل الكلمه غريب عليه، يعني هو مش متعود يشوف الكلمه. يعني لما بقول لك ايه المايكروسوفت ديزاينر، تقول لي التول بستخدم فيها الاي اي، اول ما لقى كلمه اي اي قدامه اصابه بقى كده نوع من انواع ايه، الذاكره اللي راحت بقى، ايه الاي اي ده، يعني ايه اي. فاكتشفت ان انت لما بتخلي الحاجه قدام الولاد، بصوا اصبروا عليا، انا بعمل ايه دلوقتي، ببعت الانفيتيشن بناء على طلبكم، ببعت الانفيتيشن لزمايلكم عشان بتقولوا الولاد مش بيحضر، مش عارفين اللينك. تمام، ادي كوبي لينك ميتنج. وتصدقوا فعلا في ولاد. ميس حضرتك كنت مبسوط. اهو اهو، بقول ان هو اللينك كل مره ثابت. ممكن تستنوني دقيقه واحده بس، ابعت الانفيتيشن لزمايلكم على الجروب، وهبقى معاكم.
ميس ايوه. هو ميس الامتحان هيبقى امتى؟ لا دي لسه معرفهاش، هيتم ابلاغنا قبلها ان شاء الله كده ان الامتحان هيكون امتى. طيب حاضر. جرافيك تمام يا ميس. ثواني هكون معاكم يا ولاد، بس انتوا نبهتوني ان في ولاد مش عارفة ان نفس لينك المحاضرة. لا انا بقول ممكن لا فعلا لقيت في 3 باعتين لي على الخاص بيقولوا ان هم مش فين لينك المحاضرة يا ميس، نفس لينك كل مرة. انا بعته. تمام. عايزين بقى كمان، في ناس بتقول ان هي مش في جروب. عمر بيقول انا دخلت بالصدفة. بس شاطر يا عمر. بص بقى، انا بحب كده العيل اللي يحتار في حاجة. طب ما تيجي نجرب كده، يمكن اللينك ده يدخلنا، اللي هو ايه، ما انا مفيش حاجة هتوقفني. بصوا انا اول هبعت عملت كده قعدت لكم. ادور على الفيس شفت فين جوين عشان انا كنت مشترك في ايوه طلبة صغير قبل كده فهم كانوا بيعملوا نفس اللينك ايوه هو فانا اخدت انت على كده. ايوه انت بتعمل سكادجول مره واحده، وده يا ولاد لينك الواتساب جروب اللي عليه قبل كده طبعا خلاص. الناس اللي مش عليه قبل كده تدخل عليه، والناس اللي في كويشن اند انسر هبعت لكم برضو. مش ستارت ديسكشن اهو، ده لينك الجروب يا حبايبي بتاع الواتساب. تمام. طيب الناس حبايبنا اللي لسه داخلين، الناس اللي لسه طيب الناس حبايبنا اللي لسه داخلين بالراحه كده، احنا دلوقتي بنعمل ايه؟ بنعمل عمليه مراجعه. طب احنا بنراجع عشان الامتحان، فكلمينا عن الامتحان. الامتحان عبارة عن ايه؟ قلنا أسئلة اختيار من متعدد. الامتحان باللغة الإنجليزية، الامتحان أسئلة اختيار من متعدد. لا إما يجيب لك سؤال وتحتيه 3 اختيارات أو 2، لا إما يجيب لك سؤال وتحتيه كلمة true or false، يعني صح ولا غلط. تمام كده. الامتحان بيبقى سهل جدا، بس انا اكتشفت حاجه، ان الولاد اللي مش متعودين يشوفوا الكلام فبيتصدموا اول ما يشوفوا الامتحان. يعني اول ما تقول له اي اي، ايه الاي، ايه اي ده احنا ما شفناش قبل كده اي اي. فلكن لما بيبقى هو متعود على شكل الكلام فبيبقى الامتحان اسهل كتير. فاحنا كل اللي عملناه دلوقتي معاكم، اللي انا فتحت الملف الظريف اللطيف ده اللي في ناس بتطالب بيه عشان تذاكر منه. بس انا متخوفه شويه. ليه؟ لان دي مش اسئله الامتحان، ممكن السؤال يجي من بره خالص. فما حدش يقول لي ميس انت السؤال ده ما قلتهوش. انا بحاول اراجع معاكم بالكلمات الكتابه ايه اللي احنا فهمناه من المايكروسوفت ديزاينر. فمثلا ممكن يجي سؤال كده يقول لك ايه، ان انت يو كان اكسس، يعني ممكن تدخل على المايكروسوفت ديزاينر عن طريق استخدام حساب ده نوعه ايه؟ بيرسونال، شخصي، ولا بيزنس، ولا اورجانيزيشن. احنا قلنا بيرسونال. يعني ايه بيرسونال؟ يعني حساب شخصي. يعني ايه حساب شخصي؟ يعني حساب انت اللي عامله لنفسك، ولا هو تبع وزارة، ولا هو تبع الشغل، ولا حاجة خالص. يعني مثلا البريد الوزاري، البريد الموحد، ده بريد ده بيتبع وزارة التربية والتعليم. وزارة التربية والتعليم دي اورجانيزيشن، ينفع بالايميل بتاعها اللي هو فيه @alex2 ده تعمل حساب على المايكروسوفت ديزاينر؟ لا. يبقى انا لازم المايكروسوفت ديزاينر استخدم حساب نوعه ايه؟ بيرسونال. بعد كده قلت ممكن يجي سؤال يقول لك ايه هو المايكروسوفت ديزاينر ده؟ عباره عن ايه؟ عباره عن ابلكيشن يعني تطبيق، ولا عباره عن ويب سايت يعني موقع، ولا عباره عن ويب ابلكيشن؟ احنا قلنا هو عباره عن ويب ابلكيشن. يعني ايه ويب ابلكيشن؟ يعني تطبيق لا يجب عشان استخدمه اكون متصل بالانترنت. ثالث سؤال، المايكروسوفت ديزاينر سويتبل فور مين؟ يعني المايكروسوفت ديزاينر مين اللي يقدر يستخدمه يكون مناسب ليه؟ البيجنر، ولا البروفيشنال، ولا الاثنين؟ انت اسأل نفسك، انت شايف لو انت حد ما عندكش مهارة تعرف تستخدمه؟ اه اعرف استخدمه. طب انت لو حد متمكن قوي في الجرافيك، هل شايف ان المايكروسوفت ديزاينر ده مش بيطلع لك رسوم وايكون وول بيبر محترفه؟
طبعا بيطلع رسوم محترفه. يبقى انت سواء كنت مبتدئ او كنت محترف تقدر تستخدم المايكروسوفت ديزاينر ويكون مناسب ليك. طيب رابع سؤال قلنا عليه وده كان صح وغلط. بيقول لك ايه؟ المايكروسوفت ديزاينر is used to generate، يعني انا بستخدم المايكروسوفت ديزاينر عشان انشئ فيجوال، يعني حاجات بصريه زي ايه؟ زي الايمج والوول بيبر والايكون والستيكر والديزاين. ويقول لي بقى ايه ترو اور فولس، يعني الكلام ده صح ولا غلط؟ طبعا صح، لان هو بيقول لك ايمج. لو انا جيت هنا وفتحت المايكروسوفت ديزاينر هلاقي اول حاجه فعلا بقدر انشئها عن طريق المايكروسوفت ديزاينر اللي هو ايه؟ ايمج. كمان ممكن اعمل وور بيبر، ممكن اكريت ايكون، ممكن اكريت انفيتيشن، ممكن اعمل بوستر، ممكن اعمل سوشيال ميديا، وهكذا. تمام. طيب السؤال اللي بعده كان عباره عن ايه؟ نمبر 5. مايكروسوفت ديزاينر از هو المايكروسوفت ديزاينر ده عباره عن ايه؟ تراديشنال جرافيك ديزاين تول، يعني اداه تصميم جرافيك تقليديه. يعني ايه تقليديه؟ يعني انت بتمسك الفرشه كده وتقعد ترسم بيها، وتمسك الجومه وتمسح وتقعد تعمل خطوط وظلال وتلون، ولا هي عباره عن جنريتيف اي اي تول؟ قلنا طبعا لا، دي هي جنريتيف اي اي تول، يعني اداه بتستخدم الذكاء الصناعي. طيب السؤال السادس، المايكروسوفت ديزاينر بيقدم ايه؟ احنا قلنا المايكروسوفت ديزاينر بيقدم 3 انواع. في كرييت ويز اي اي، وفي اديت ويز اي اي، وفي كرييت، انا اسفه هي دي اسمها ديزاين فروم سكراتش. مش تمام. وقلنا نعم. غير مش باين. لا والله. والله طيب مش باين. لا يا ولاد، الشاشه عندي ظاهره اهو فيها الوورد. بصوا عموما انا هفصلها تاني، الناس اللي مش شايفه انا هفصلها تاني، بس هو الشير كان شغال على فكره. ايوه، هو بعد ما اهو حضرتك قال الناس وهو مش باين. اهو. اشتغل كده. اهو ادم كان بيقول لا باين. ايوه هو كان باين، بس معلش مفيش مشكله. ماشي يا احمد هو ولا باين. يهمك. طيب يبقى انا عندي كده في المايكروسوفت ديزاينر قلنا ما تنسوش ابدا المايكروسوفت ديزاينر اول ما بفتحه هو بيقول لك انا بقدر، انت تقدر تعمل حاجه من الثلاثه دول، الثلاث حاجات الاساسيين. لا اما كرييت ويز اي اي، يعني بنشئ من الاي اي، يعني دي حاجه اصلا مش بتبقى موجوده وبتعتمد اللي انت بتستخدم فيها حاجه من الاثنين، لا اما ديسكريبشن لا اما برومت، لا اما ديسكريبشن لا اما ايه؟ برومت. edit with AI، الاديت with AI دي بستخدمها لو انا عندي صوره عايزه اعدل فيها. اما ديزاين فروم سكراتش ودي معناها انه بيفتح لك تمبلت فاضي ابيض خالص وانت اللي تبدا تنشئ فيه. تمام. فكرييت ويز اي اي ممكن كده يجي لك حته في كرييت ويز اي اي مثلا دي. خلينا بقى نضيف السؤال ده هنا، نخلي ده السؤال رقم 4. هقول كده فيه ان كرييت ويز اي اي in Microsoft Designer enables you to create by using نقط. يقول لك بقى ايه؟ description ولا البرومت؟ السؤال ده مين يعرف يحله؟ هقراه كده تاني بالراحة. بيقول لك ايه؟ لما بتيجي بتنشئ with ال AI create with AI، create with AI ده اللي هو ده ماله ده؟ create with AI بيقول لك بيمكنك، بيخليك انت تقدر ان انت تقوم بعملية انشاء عن طريق ايه؟ description ولا البرومت؟ يا مرام باين description. ولا مش باين؟ الديسكريبشن. ماشي، في حد قال description، في ناس قالت بوث، يعني الاثنين. ادم الاثنين والسيد اثنين ولوجين لا اول بوس يا ميس بوس. لا ادم رجع في كلام كلنا. ماشي البوث في برومت هايا. لا تاني بصوا كده. لو انا دخلت على كريت ويز اي اي تمام، ورحت على الايمج، بلاقي الايمج عندي كام حاجه؟ هم حاجتين. اول حاجه هنا ممكن اكريت عن طريق اهي اسمها ايه؟ ديسكريبشن، او عن طريق اللي انا استخدم ايه من هنا اهو
edit this prompt. يبقى أنا ممكن أكريت عن طريق description or عن طريق البرومت. يبقى المفروض أنا أختار مين فيهم؟ both of them اللي هما الديسكريبشن والبرومت في نفس ذات الوقت. يبقى الاثنين البوث الديسكريبشن والبرومت. يبقى عرفنا ليه احنا اخترنا الاثنين، لان هو فعلا بيخليك تقدر تكريت عن طريق الديسكريبشن او عن طريق الايه البرومت. ده في حاله كريت with AI. تمام. طيب خلينا بقى نكمل على البرومت. البرومت فاكرين احنا كنا ممكن نعدل فيه ولا نعدل في الفيلدز بس اللي هو سايبها؟ مين فاكر؟ ناخد السؤال 8. مين فاكر؟ عارفين انا بقول ايه تاني؟ بقول لك في حالة البرومت كان في كام اوبشن للتعديل في البرومت؟ ايوه نقدر نعدل فيه. كان في كام؟ 2. صافي قالت 2. excellent. هايا بتقول we can edit all or edit small pieces. excellent يا هايا. هو فعلا كان في 2. يبقى هنا بيقول لك ايه؟ when using لما باجي استخدم البرومت to create a new image you can edit specific fields and or edit entire prompt. ويجي يقول لك ده بقى ايه يا باشا؟ true or false. يعني ايه ببساطه كده؟ بيقول لك بص يا عم، هو انت بتيجي تستخدم البرومت وانت بتشتغل ماله البرومت؟ بصوا اهو انا هروح اقف ده بلاش الزومبي ده، نقف على المعجنات دي. ادي البرومت لما بتيجي تستخدمه عندك كام اوبشن؟ اول اوبشن اللي انت edit in specific fields. edit in specific. ماشي يا صفي. انا اسفه يا صفي. انا اسفه يا صفيه. صفي الله صح كده؟ طيب الايديت بتاع البرومت بيكون لا اما specific fields يعني اماكن محدده اللي هي المربعات دي، او او اضغط على edit entire prompt عشان يفتحها لي كلها واقدر اعدل في اي مكان. تمام كده؟ عشان بس الناس تعرف احنا ليه اخترنا ان هي true. يبقى انا بقدر اعدل. طبعا هي ممكن تكون false، يقول لك مثلا ايه؟ يشيل الحته دي. او خلينا ناخد السؤال ده كوبي. يبقى السؤال ده كده المفروض true ولا false؟ ها السؤال 8 ده كده true ولا false؟ اللي احنا بنعدل في البرومت في لا اما في اماكن محدده فيلدز محدده او في الانتاير برومت ده true. صح كده؟ ده كده صح. طيب لو جاء قال لي مثلا كده وشال لي الحته دي وقال لي only، يبقى ده ايه؟ false. excellent. يبقى ده كده false. ليه؟ لان انا ممكن اعدل في الانتاير برومت. طبعا ممكن يقول لي ايه؟ ان احنا في حاله البرومت you can edit في الانتاير only. هتقول له لا طبعا ده في كمان specific fields. تمام؟ طيب احنا كده اتكلمنا على الديسكريبشن وعلى البرومت. طب ما تيجي كده نضيف حته كده في الديسكريبشن. وممكن يجي يقول لك ايه بقى؟ يجربك يقول لك ان وانت بتعمل الديسكريبشن هل ممكن تحدد السايز؟ فانت طبعا تقول له ايه؟ يبقى when using description to generate images، يعني وانت بتستخدم الديسكريبشن عشان تعمل image you can ميس المايك عند حضرتك مقفول. فيجي بقى يقول لك ايه اللي انا استخدم؟ هل ممكن اختار السايز؟ ويقول لك برضو ايه؟ true or false. في الحالة دي يبقى صح ولا غلط؟ انا عندي يس. درس واشوف الحصه لما حضرتك تبعتيها. ماشي. تمام. ماشي. ربنا معاك يا ابني.
والله حقكم عليا اللي انا النهارده يعني خليت فيه كورس، بس كان صعب ان انا اروح على اخر يوم مراجعه الاسبوع الجاي، كنتوا هتنسوا حاجات ياما وما كان كده الدنيا تتلم معاكم. تمام كده، فانا ممكن اختار الايه السايز. طبعا نخلي بالنا اللي احنا في حاله ايه موبايل السوشيال. نعم موبايل معايا واتساب. نعم. طيب خلصت خير. شباب ممكن معلش نقفل المايك، طالما مش محتاجه اقفله. طيب احنا ممكن كمان بقى ايه نخلي بالنا بقى من النقطة دي قوي. خلي بالك احنا اتفقنا ان انا في حالة الايمجز بلاقي description وسايز، صح كده؟ في حالة الوول بيبر لو انا ضغطت عليها هلاقي برضو في ايه، في description وفي سايز. لكن في حالة لو انا اتحركت كده ورحت على السوشيال ميديا بلاقي بقى لا، مش description وسايز بس، ده انا بلاقي كمان ان انا ممكن اضيف ايه ايمج وانا شغال. فنخلي بالنا قوي من النقطة دي، ممكن يجي فيها سؤال. تمام كده؟ لان السوشيال بوست معروف فيه ان انت المفروض بتحط يعني ممكن تبقى انت عايز تحط صورة وجنبها صورة تانية، تحط صورة وفيها لوجو، فطبيعي ان انت ممكن تضيف اكتر من صورة في البوست الواحد. كويس كده؟ طيب خدنا ايه كمان؟ خدنا ان انا لما بنشئ ايمج، لما بكريت ايمج احنا قلنا بستخدم، لا اما بستخدم الديسكريبشن لا اما بستخدم البرومت. طب بعد ما الايمج بتظهر بتبقى قدامي اختيار في الداونلود، صح؟ هقول مثلا you can download what's this you can download image after generating. يعني انت ممكن تداونلود الايمج بعد ما عملت لها generating باي كم اوبشن. كان عندنا كم اوبشن في الداونلود، حد فاكر؟ ها، 3 اوبشن في الداونلود. اول واحد داونلود، ايه هم طيب ال3؟ بصي يا هايا اللي انت بتقوليه ده ده الفورمات بتاع الايمج. انا عايزه واحنا اول ما بنجنريت الصوره، اول ما بنجنريتها لسه ما دخلناش على الايديت، انا اول ما بجنريت الصوره 8 يا ادم 8. لا مش 8 يا ادم، 8 دي كانت. طيب هنرجع لها تاني يا ادم، موضوع ال8 دي فين؟ هنرجع لها تاني. طيب بصوا كده معايا حلوين بالراحه. انا دلوقتي بالراحه كده اتخيلوا كده، غمضوا عينيكم كده وتخيلوا معايا. انا دلوقتي فتحت المايكروسوفت ديزاينر وبدات اكتب ديسكريبشن. انا عايزه ولد بيجري على البحر وماسك في ايده كره قدم، والبحر ده الموج فيه عالي والشمس مشرقه. فعمل لي جنريت للصوره. اول ما الصوره بيعمل لها جنريت هو بيبقى عاطيني 4 صور كده، صح؟ لو ضغطت على صوره فيهم هلاقي فيه زرار لا اما داونلود لا اما اديت. لو فتحت الداونلود ده هلاقي فيه كام اختيار؟ ايوه in this device، يعني download to this device. برافو يا لوجين. او اعمل داونلود على ايه؟ داونلود لايه بقى؟ ها، in this device. والتاني ايوه هم التاني مايكروسوفت نقوله. ديزاينر والحاجات اللي انا عملتها جنريت. اكسلنت يا لوجين، اكسلنت لوجين. انت عايزه كلابنج يا لوجين؟ بصي انا لازم ابعت لك. انتوا عاملين تبعتوا لي من الصبح كلابنج، يعني انا بقى ايه ابعت دي لمين؟ للولو. التسقيفه دي للوجين اللي انا اقدر اعمل لها داونلود اون فون، اللي هو بيطلع لي كيو ار كود اللي انا بستخدم فيه ايه كيو ار كود. يبقى انا لما باجي بعمل داونلود بيبقى عندي تو اوبشن تو ذس ديفايس، وده معناها الجهاز اللي انا شغال عليه، او تو ماي فون، او تو فون يعني على طول. طب تو فون باي يوزنج ايه؟ بيظهر لي ايه عشان يقدر ينزل على التليفون؟ QR كود. كيو ار كود او اكسلنت، داونلود. اكسلنت بكيو ار كود. بصوا كده الناس اللي مش فاكراها، كنت لما بدخل على ايمج انا مثلا اخترت، سواء بقى اخترت برومت او اخترت ديزاين. هو ليه الزومبي بيطلع لنا على طول يا ولاد؟ يعني ليه زومبي في اخر المحاضره؟
فانا هفترض اهي اي صوره، يعني انا هاخد اي صوره من هنا اهي، بيطلع لي هنا الداونلود. لو انا فتحته بيبقى فيه send to phone او داونلود. send to phone او داونلود. send to phone دي هتبعتها للايه؟ للتليفون عن طريق ايه؟ ان هو هيظهر لي QR كود اهو. الداونلود هيظهر لي send to phone، لو ضغطت عليها هيظهر لي QR كود، اعمل سكان للكيو ار كود عشان ينزل على الايه؟ على الموبايل. تاني داونلود هيظهر اللي هو لازم يكون على الايه؟ على الجهاز ده. طب ايه الاوبشن التالت؟ الاوبشن التالت اللي بيظهر في الداونلود كوبي ايمج. كوبي ايمج، فانت ممكن يبقى or send to phone by using a QR code or copy. يعني ايه كوبي؟ يعني تاخدوا كوبي، يعني مثلا اهو هنا بصوا اهو، هقف على كوبي ايمج هيقول لي كوبيت، تمام، وهروح مثلا اهو على ملف الوورد اقول له بيست. شكرا، اهي الصوره اتضافت ولا عملت داونلود ولا حاجه، كوبي وبيست على طول. حاجه لطيفه جدا وظريفه، وشكله الوحش ده كيوت خالص. تمام كده. يبقى انا عندي في الداونلود اوبشن ده، خلي بالكم منه قوي. الداونلود ده بيبقى فيه كام اوبشن؟ بيبقى فيه دايما 3، في 2 منهم داونلود وفي واحده كوبي. في امكانيتين للداونلود سواء على الجهاز او على الموبايل، وكمان في اوبشن ان هو كوبي، وبعمل كوبي وبعمل بيست بعد كده في اي مكان تاني. طيب ايه كمان في الايمج خدناه بقى؟ تاني اوبشن اللي هو الايديت ده. لما بضغط على الايديت ده بقى بيفتح لي بحر غويط قوي مليان تولز وامكانيات مهوله. زي ما اتفقنا كده في الايمج دي اكتر تولز يعني لازم تبقى عارفها. ايه الحاجات اللي ممكن تضيفها للايمج؟ ايه الحاجات اللي ممكن تضيفها للايمج؟ يبقى انا هنا ممكن اجي اسالكم كده. طيب ممكن اجي اسالكم هنا اقول لكم ايه؟ you can edit the image by ايه الحاجات بقى اللي ممكن نعملها في الايمج؟ حد فاكر؟ كنا ممكن نخلي الايمج دي نعمل لها ريموف للباك جراوند، صح؟ ممكن في الايمج دي كنا نعمل blur ريموف باك للباك جراوند جراوند. او جنريتيف ريموف، جنريتيف اريز. او نعملها اكسلنت، او بعمل لها جنريتيف ريز، او او كان في بلور كمان باك جراوند. كويك سيلكت. ما هي الريموف باك جراوند دي اول واحده، انا ممكن اشيل الخلفيه منها، وممكن اخلي الخلفيه بلور يعني ضبابيه، وممكن استخدم معاها جنريتيف اريز اللي انا احدد عنصر وامسحه. طب حد فاكر الجنريتيف اريز كان فيها كام طريقه؟ فيها كام تول؟ كان فيها اداتين، مين هم؟ مش ايوه بي ال يو ار. ايه؟ لا مش كيو ار بقى، كان فيها كويك سيلكت مش وبراش سيلكت. بلور كان فيها كويك سيلكت وكان فيها بلور من غير ايه، البراش وبراش. او البراش سيلكت. وقلت الفرق ما بين الاثنين ايه؟ ان الكويك سيلكت دي انا لو وقفت يا بالماوس ميس، على الماوس. نعم نعم. ان انا مثلا لو بالماوس وقفت على المج فهو هيحدد لي المج كله، فهقدر اعمل له بقى هعمل له بقى اريز يعني امسحه، او اعمل له دوبليكيت اوبجكت اللي انا يعني اخليه 2 مج في الصوره. ده كان كويك سيلكت. طب بفرض ان في جزئيه من ايتم هو اللي انا عايزه امسحها، يعني الايد بتاعت المج هي اللي انا عايزه امسحها، او في كتابه على المج عايزه امسحها، ففي الحاله دي هستخدم بقى مين؟ البراش. البراش سيلكت. لان البراش سيلكت دي بتخليك انت بالماوس كده تتحرك وتختار الاماكن المعينه اللي انت عايز تحذفها، او الاماكن المعينه اللي انت عايز تعمل لها دوبليكيت. تمام. طيب كويك سيلكت اور براش سيلكت. طب في الايمج كمان كنا ممكن نعمل لها ريسايز. الايمج نفسها كنا ممكن نعمل لها ريسايز. يعني ايه ريسايز؟ يعني انا كنت ممكن اقف كده عادي على الايمج واجي هنا في الكورنر وافضل اعمل لها ايه؟
اصغرها، اكبرها، احركها من مكانها، ريسايز. تمام. كنا ممكن برضو بحرف اللي بيبدأ بالار اي برضو، اللي هو الريبليس. احنا قلنا الريبليس دي معناها ان انا استبدل الصورة دي بصورة تانية، بس هتاخد نفس الحجم ونفس الفلتر او التأثيرات اللي انا عاملاها على الجزئية دي. تمام كده. كنت ممكن كمان اعمل عملية كروب. يعني ايه كروب؟ يعني ايه كروب؟ ها، كروب يعني حجم ايه؟ ان انا اقص من الصور. برافو، بقص من الصورة دي زي اللي موجودة على الموبايل، ممكن أقص من الصورة. كمان دي برضو التول دي اللي هي كويك سيلكت. وخلي بالك إيه الفرق بين الكويك سيلكت هنا والكويك سيلكت هنا. خلي بالك في الجنريتيف إريز أنت عندك الكويك سيلكت، يعني لما بدوس على المج مرة بيحدده عشان أعمل له إريز. يعني إيه إريز؟ يعني أحذفه. طب بفرض أنا عايزة أعمل له كوبي، ففي الحالة دي بلاقي فيه تول تانية منفصلة خالص اللي هي دي. اسمها إيه؟ اسمها كويك سيلكت. يبقى انا عندي في اوبشنين من كويك سيلكت. في كويك سيلكت كده لوحدها اللي هي بتبقى العلامه بتاعتها اهي. اهي دي العلامه بتاعتها اهي. ودي بتخليك تعمل سيلكت بقى عشان بعديها بقى تعمل كوبي، تعمل دوبليكيت لعنصر زي ما انت عايز. لكن الكويك سيلكت اللي هنا دي انت بتعمل كويك سيلكت عشان تعمل عمليه ايه؟ عمليه حذف. صح كده؟ طيب. كمان ممكن تغير البوزيشن، وممكن تغير حاجة اسمها الأوباسيتي. الأوباسيتي اللي هي بتغير الشفافية. صح كده؟ وكمان ممكن تضيف إيه كمان؟ ممكن تضيف على الصورة تكست. وقلت التكست ده ممكن تعدل في إيه؟ في التولز بتاعته كانت عبارة عن إيه؟ التكست التول كانت عبارة عن إيه؟ في الفونت، وفي السايز، وفي الكالر، وفي إيه كمان يا ولاد؟ ممكن البوزيشن. وكمان كنت بلاقي فيه تكست ستايل أنا ممكن أختار منها. بيبقى عندك هنا ستايلز أهي، ممكن تختار منها. بدل ما انت تقعد تكتب تكست عادي، لا انا عايز الشكل ده احطه هنا، او بحطه كده. مفيش اي مشكلة. فانت ممكن تختار ستايل معين. صح كده؟ طيب في الصور كان في ايه تاني؟ كان عندنا فلتر وعندنا ادجاست ممكن نضيفه ليهم. على فكرة اللي احنا بنقوله ده هنرجع تاني تقوله برضو في الايكون، بنرجع تاني نقوله في الايكون وفي الوول بيبر وهكذا. في الحاجات بقى المهمة قوي التمبلت. ايه هي التمبلت؟ التمبلت دي لما كنت بفتحها كان بيظهر لي، يعني دي نقول عليها سجست كده من المايكروسوفت ديزاينر لتمبلت انا ممكن استخدمها. يعني انا لو عندي مثلا انا عملت الديزاين ده، بس ده مش ديزاين يعني وشكله مش حلو قوي، فانا ممكن اعمل ايه؟ اروح افتح التمبلت وهلاقي هنا في اشكال، اقول له مثلا استخدم لي التمبلت ده، فهو هيعمل ايه؟ هياخد نفس محتويات الصورة دي اهو وغيره. بصوا استخدم نفس نمط الكتابة وخلى الصورة بدل ما هي الصغيرة تبقى كده في الباك جراوند. يبقى أنا كمان you can use التمبلت. في عندي تمبلت. يبقى هنا خلينا نزود على الإيمج. في كمان في الإيمج في filters، وآخر حاجة and الادجست. تمام. وادي التكست. السايز، هو ليه حرف الزي دايما مش بيطلع؟ ادي السايز، سايز والكالر والبوزيشن، وكمان عندي الستايل. تمام. بعد كده قلنا في التمبلتس are available to apply in Microsoft Designer. تمام كده. طيب ايه برضو من الحاجات المهمة اللي احنا لازم نبقى فاهمينها؟ لازم عارفين ان انا لما بفتح عملية الداونلود بقى، ده اللي كانت هايا كانت بتقول عليه، اللي انا كان عندي في تايبس، في فورمات ممكن احدد ما بينهم. كان دايما PNG وجي بي جي وPDF. بيبقى عندي 3 فورمات عشان او 3 تايب اقدر اعمل بيهم داونلود. اهو ممكن نكتبهم هنا. you can
download a design as a ايه بقى كام حاجة 3 حاجات as PNG ودي بتبقى high quality دي بتبقى بقى الألوان روعة والدقة والكواليتي بتاعتها حلوة جدا وممكن تكون JPG ودي بتكون low quality دي بقى لو أنا عايزة أبعت الصورة دي لحد بقى على الواتساب أو على الماسنجر فبتبقى مساحته صغيرة شوية والكواليتي بتبقى أقل شوية بس الملف ما نخليهاش low quality ممكن نخليها مثلا small size يعني حجمها صغير تمام واخر حاجه كانت نسخه الايه PDF ممكن ابعته كنسخه PDF صح كده طيب انا كان عندي السوشيال ميديا ممكن اشير لو انا عملت كونكت مع السوشيال ميديا تفتكروا كنا ممكن نشارك ال الحاجه دي دايركت على السوشيال ميديا كان عندي كام بلاتفورم كونكت مع المايكروسوفت ديزاينر تاني المايكروسوفت ديزاينر ممكن اكونكت عليه حسابات على السوشيال ميديا كم حساب 3 اكسلنت ايه هما الفيسبوك والتويتر والانستجرام يبقى كده هنقول هنا you can link your Microsoft designer to كم حاجة تويتر وفيسبوك وكمان انستجرام تمام التلاتة دولت صح انا بنسى هايلايت الصح خلينا نسيف الفايل ده عشان فاكرين لما النور قطع فاكرين الديسكتوب هنسميه فاينل سيشن تمام كده طيب يعني اتمنى كده ان الدنيا بالنسبه لكم واضحه الاسئله بتيجي عامله ازاي اللي احنا شرحناه كله هو اللي بيجي اهم حاجه تقعد كده وتفهم الكلام اللي مكتوب ده معناه ايه تمام طبعا كده في ايه كمان في سؤال مهم قوي لما بتيجي بتستخدم المايكروسوفت ديزاينر عشان تعمل بوست على السوشيال ميديا فالمايكروسوفت ديزاينر بيساعدك في كام حاجة تاني اتخيل كده معايا اللي انا بقول لك انا بستخدم المايكروسوفت ديزاينر عشان اعمل بوست على الفيسبوك قول لي كده المايكروسوفت ديزاينر ممكن يساعدني في ايه في بوست على الفيسبوك يلا السؤال ده مهم جدا مش هتنزل عنه مش هتنزل عنك ابدا بس ركزوا اعمل شير على طول ماشي يعمل بوست ماشي ها يعني ها بوست كويس ليها اسم جود سايز اوف بلاتفورم بيقول لي بحس ماشي يبقى شكل شبه ماشي لا هو في حاجتين كده كان هو بيكتبهم تاني يا سيد بنقول ايه بالراحه كده بقول ان انا دلوقتي ان انا لما بستخدم المايكروسوفت ديزاينر وبعمله كونكت تو ماي اكونت على الفيسبوك تمام بيساعدني ان انا اعمل بوست فبيساعدني في ايه بالظبط يعني هو بيساعدني في ايه قول لي كده بيساعدني في ايه فانتوا قلتوا ان هو بيساعدني ان انا كرييت الصوره نفسها او الفيجوال اللي في البوست صح وبيساعدني ان السايز بتاعها يبقى مناسب صح في بقى حاجه اساسيه كان بيبقى هو كاتبها في الابليكيشن في المايكروسوفت بيبقى كاتب ان انا هساعدك في ايه وايه حاجتين اساسيتين ها شكلها هيبقى عامل ازاي في البوست ايه ايه ما لو حد بقى جاوب صح اقول له ايه مش عارفه ايوه يوسف انت قربت التكست كنا بنسميه ايه التكست ما كناش بنقول عليه تكست كنا بنسميه ايه كان ليه اسم كده لا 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 مش في التكست لا مش التكست الديسكريبشن ولا البرومت لا بعد ما كنا بنكتب البوست وندخل على الصفحه كونكت تو
الاكونت لما كانت الصفحة بتبان لي بريفيو لشكل البوست ازاي، على ايدي اليمين كان بيبقى كاتب ايه اند ايه. ايوه اكسلنت يا سيد اكسلنت. كان الكابتشن and هو سيد قال واحدة الكابتشن and يا عيال انطقوا الكابتشن and اللي كنا بنقعد نختاره من تحت. اقصى عليكم. هاشتاج and ها يا ولاد ستايل. وصلت للستايل. لا بصوا كده معايا بصوا معايا. انا دلوقتي ده الديزاين اللي انا عاملاه بالراحه اهو بالراحه. بص كده معايا على الشاشه. ادي تراي ات، ادي الانستجرام وادي انا اسفه انا كتبت تويتر يا لينكد ان. انا اسفه انا اسفه. واحد عشان بيتابع الاحداث من على تويتر فرابطه معاه كان بيظهر لي. بصوا كده معايا مكتوب اد ايه اند ايه. اياكوا تنسوا اياكوا تنسوا كابتشن. اد كابتشن اهي الكلمه دي كابتشن. والحاجه الثانيه اللي بيساعدني فيها يا حلوين هاشتاج. هو بيكتب الهاشتاج اوتوماتيك، يبقى هو بيساعدك عشان تكتب حاجتين. الهاشتاج الكابتشن اللي هو الكلام اللي بيبقى هيبقى على البوست، وكمان بيساعدك في ايه في الهاشتاج صح. طيب انا كنت عايزه كده اجرب حاجه معاكم مش عارفه هتشتغل المره دي ولا لا. احنا امبارح جربناها للاسف ولم تفلح، بس هنبص عليها كده النهارده لو اشتغلت اشتغلت. هو ام سي كيو. ايوه يا لولو هو ام سي كيو. طيب بسم الله. طيب يا عم ماشي. فما ننساش ابدا كلمة الكابتشن اند هاشتاج. دي حاجة لطيفة ومهمة وظريفة. إياكوا ثم إياكوا ثم إياكوا ثم إياكوا إنكم تنسوها. يبقى أنا في السوشيال ميديا أكتر حاجة في السوشيال ميديا بتكون مميزة أهي. هكتب هنا آدي المايكروسوفت ديزاينر helps us to write hashtag and captions. طبعا excellent ده true ده انا شفت ولا مذاكرتي false على شكل طبعا. عايزه اسيبها يا ماما. يا بنتي يا بنتي المايك مفتوح. القطة اللي بتكلم ماما. خلي ماما تقعد تحضر معانا المحاضرة. طيب فأنا عندي المايكروسوفت ديزاينر بيسمح لك دايما ان انت تكون السوشيال ميديا. ايوه انا قلت تويتر كان موجود والله اهو. انستجرام وفيسبوك ولينكد ان وتويتر كسايز يعني بيعمل السايز بتاعه بس هو مش بيكونكتك دايركت. ماشي خلينا نجيب الباد ده فامباير بقى عشان اخر سيشن. ما نستعد للامتحان ازاي؟ مش لازم يكون فيه كده شوية رعب. تمام يا ولاد. فما تنسوش ابدا حتة الكابتشن والهاشتاج دي مهمة جدا. تمام. هو الامتحان امتى يا ميس؟ ده سؤال حلو جدا. الامتحان ان شاء الله باذن الله الامتحان ان شاء الله هو هنبلغكم الامتحان امتى بيه. يا ميس؟ كفايه تقييمات. ماشي يا لوجين
اخصى عليك يا رجين، انا ليا تقييم واحد يتيم في اخر الكورس، يعني حتى التقييم بتاع اخر الكورس مش عايزينه. كله اختيارات يا حلوين، كل الاسئله هتبقى اختيارات من متعدد في فورم، بس خلي بالكم الامتحان هيكون باللغه الانجليزيه. عايزين بات كده بقى مش مخيف عشان الناس اللي بتقول لك بقى مش عارف ايه. طيب اوكي اوكي اوكي. فأهم حاجة الكابتشن والهاشتاج لما أنا بعمل السوشيال ميديا. تمام طيب. إيه سؤال كمان ممكن ناخده؟ كان في حاجة مميزة فين في الستيكرز، عايزين نبص عليها. أنا أتمنى المرة دي الموضوع بقى يشتغل. حضرتك يا ميس عملتي بتاع الريستايل أينشتاين. الريستايل ان انا بعيد يعني الستايلنج بتاعه. الستايل بتاع الإيمج صح؟ ايوه لسه احنا لسه هنيجي على الإيديت، احنا كل ده في أول جروب اللي هو create with AI. احنا كل ده في جروب create with AI. احنا كل ده في create with AI. لسه هنيجي الإيديت على فكرة أصغر حاجة، يعني edit with AI ده لعب عيال ما فيهوش حاجة يعني. هنبص عليه دلوقتي. طيب أنا هنا ما كنت بكتب connect an account، ماشي continue. ادي choose the pages that you want Microsoft Designer to access. ماشي ادي الاكونت بتاعي. تمام all current page only اهو. بصوا يا حلوين، الحمد لله. بصوا انا هو هنا انا مختار، بعد ما اخترت الحساب بتاعي بتاع الفيسبوك بيظهر لي هنا opt in to current page، بيقول لي الاكونت ده يعني ادمن على صفحتين، اب جيني وصفحه مركز التطوير التكنولوجي. انت عايزه تنشري على مين؟ هقول له انا عايزه انشر على اب جيني. تمام كده، واقول له ايه continue، واقول له save to manage this connection go to business. اهو هجو to business، لازم يدوخني ويقول لي go to business، وشوفي اهو مربوط. تمام تمام اوكي. اجي بقى اعمل ريفرش. المفروض ان انا بعد ما بخلص مجرد ما بيكونكت خلاص، منين بقى باجي اعمل شير يقوم طالع لي على طول الصفحه وهو بيبعت لوحده على الفيسبوك. بس كل مره يطلع لي كده كونكت. طب فيو اند اديت، يمكن انا مش عاطيه له صلاحيات كرييت اند مانج. تمام البيجز اب جيني بي سي اول بيجز. ادي ريد كونتنت بيج اب جيني، ادي البيجز اب جيني. can this business integration send you ماشي. who can see that you use business integration only me وده. تمام وهقول له save loading. تمام المفروض كده هو سمع. المفروض بقى بعد ما بربطه خلاص بلاقي هنا بقى مش بيطلع لي connect to account، بيطلع لي ايه؟ بيطلع لي صورة الاكونت بتاعي. ومجرد ما يعني انا خلصت اهو، كتبت هنا البوست واخترت من هنا الهاشتاج، وهيظهر لي هنا هلاقي فيه علامة الشير. فخلاص بقى هو بيشير على طول على الصفحة بتاعتي، انا مش محتاجة اروح اعمل داونلود ولا حاجة، هو بيشير اوتوماتيك على الصفحة بتاعتي. تمام طيب بس هو برضو مش شغال حاليا. طيب الحمد لله على كل حال. شكرا يا سيدي. طيب
هل ممكن اوكي got it. ثواني بقى كده. ما اصلك انا جايه معايا عايزه صراحه اوريكم الشير، لان انا كنت بشتغلها قبل كده مع كل الجروبس وكانت شغاله زي الفل، فانا مش جايه معايا بقى صراحه ان هي ما تشتغلش معايا في الكورس ده. لا انا عايزاها تشتغل معايا في الكورس ده، هفرجكم عليها من الكورسات اللي فاتت، بس انا عايزه افرجها لكم في الكورس ده عشان هي حاجه يعني وهميه. يا عم مش اي صوره، اي صوره بس يعني ايه تفرحنا كده وتعمل شير على الاكونت. احول طيب اليوزر اخليه اب جيني، يمكن إذ ربما يكون هو ده اللي مضايقه في حياته. يا عم خلاص كده، هات يا سيدي في الستيبل. طيب في كمان ال هنجرب آخر مرة ونشوف ايه اللي هيحصل. اوكي ليه كده؟ ليه كسرت املنا؟ ده احنا داخلين على امتحان، يعني مفيش احساس بمسؤولية. طيب يلا بقى منهم لله. طيب احنا كده خلصنا ده. ماشي يلا بينا نرجع بقى ايه، نرجع يا حبايبي لامتحاننا، سيبنا من الكلام ده. طيب عندنا ايه كمان؟ كان عندنا كمان بقى نبدأ نتنقل للتولز الباقية. التولز الباقية دي كانت عبارة عن ايه في المايكروسوفت ديزاينر؟ احنا كده تقريبا خلصنا اول جزئية اللي هي كرييت ويز اي اي، صح؟ وقلنا بقى ده بقى على اختلافها بقى، والبيبر والستيكر. الستيكر دي ممكن تنزلها على طول على الواتساب. هنيجي بقى على الايديت ويز اي اي. اول حاجة لازم تعرفها بين ايديت ويز اي اي ان انت اصلا عندك الصورة وممكن تعمل لها ريستايل بالايمج، يعني انت تكريتها وتعمل لها ريستايل. فهنا اول حاجه نضغط على edit image دي ونشوف فيها ايه. الايديت ايمج دي لما بضغط عليها بتبدا تحمل لي الصفحه زي ما احنا متعودين. طبعا هو دايما بيحمل صفحه، وبرده بيقول لي انت عايزه تابلودي من على الجهاز ولا صوره موجوده كده. هفترض مثلا انا عايزه الصوره تكون مثلا موجوده قبل كده، مثلا هناخد مثلا الصوره دي. هيبدأ طبعا هو يبدأ يحملها عنده عشان نبدأ نشتغل عليها. تمام، وهقول له ابلود. هي دي الصورة اللي انا عايزة اشتغل عليها. مجرد ما دخلتها هنا هلاقيها هو بيطلع لي الصورة جوه الايديت على طول. يبقى انا مش مضطرة افتح الصورة وبعد ما تفتح لا، هو edit image دي لما بضغط عليها بعمل ابلود للصوره ويدخل لي على طول على الايديت. ليه؟ عشان اعدل فيها كأنها صوره تم انشائها، اكنها صوره تم انشائها عن طريق المايكروسوفت ديزاينر. احط بقى تكست، احط صوره، اشيل الباك جراوند، اعمل بلير، اعمل لها ريكولر حسب ما انا عايز. تمام كده. طيب تاني اوبشن كان ريموف باك جراوند، واحنا طبعا عارفين الباك جراوند لما باجي بضغط على الصوره هيقول لي برضو اعملي ابلود للصوره اللي انت عايزه تشيلي الباك جراوند. فهي التولز دي هتلاقيها هي بتعمل وظيفة واحدة بس، بتعتمد ان انت عندك صورة وعايز تعدلها. فهو ممكن يقول لك ايه you cannot edit image from outside المايكروسوفت ديزاينر. هل انت الكلام ده true ولا false؟ يعني انت ما تقدرش تعدل صورة طالما هي جاية من بره المايكروسوفت ديزاينر. فولس. فولس ميس. false. false فعلا. مثلا وانا مثلا اقدر بس ازود لها زي شيبس او كده.
لا انت ممكن، انت اصلا لو دخلها لك في الايديت انت تقدر تعمل عليها كل حاجه كنت بتعملها في الايمج العاديه اللي هو بينشئها. في الايمج العاديه كنا بنقدر عادي. نعمل ايه؟ كنا بندخلها ديزاين، نصغر، نكبر، نعمل كروب، نعمل كذا حاجه. لكن هنا بيساعدك اكتر، يعني بيخليك مركز اكتر ان انت هنا داخل عشان عايز تعمل ريموف باك جراوند بس. فبيخليك بقى لما تدخل بقى في تولز تانية. وكمان هقول لك حاجه، انا هنا لو انا دخلت على هنا ودخلت الصورة في ديزاين ورفعتها وقعدت أعدل فيها، لما حاجة أعمل داونلود فهيداونلود الصورة بالخلفية اللي موجودة، يبقى أنا ما عملتش حاجة، أنا عايزة ريموف الباك جراوند. لكن لما بعمل هنا ريموف الباك جراوند فهيخليك تقدر تنزل الصورة من غير باك جراوند. فاهمني؟ يعني أنا هنا لو أنا جبت صورتي، فتحت الإيمج وعملت أبلود لصورتي، بعد كده وأنا جوه الديزاين قلت له الصورة دي ريموف الباك جراوند، بعد كده جيت انزل الديزاين هينزل لي صورتي مقصوصه بس في بقيه التصاميم وراها، يبقى الصوره هيبقى في خلفيه وراها. فانت عايز هنا تعمل تشيل الخلفيه وتحط حاجات، لكن بفرض انا عايز اشيل خلفيه الصوره بس ونزلها لي كده من غير خلفيه على الجهاز، فانا ليه ادخل في اختيارات تانية مش هتأدي لي نفس الوظيفه؟ فدي سريعه. لو انا عايزه ريموف باك جراوند بس يبقى ادخل على طول على الايديت ويز اي اي، اللي يدخلك على الايمج. طيب لو انا عايزه اعمل ريستايل برضو نفس الكلام، انا معايا صوره عايزاه يفهم محتوياتها ايه ويبدا يعمل لها ريستايل. وخلي بالكوا ريستايل غير الفلتر، وريستايل بياخد منك حاجتين، بياخد منك الستايل اللي انت عايزه وبياخد منك كمان الايمج اللي انت هترفعها، ودي مهمه جدا. وبيخليك تاد الاليمنت في الباك جراوند حسب ما انت عايز تضيف اليمنت تاني. بكرييت ويز اي اي ريستايل ايمج بيخليك مفيش فيها ديسكريبشن، خلي بالك مفيش فيها ديسكريبشن، بس بتقدر تضيف 3 حاجات: الايمج بتاعتك والستايل اللي انت هتختاره، وانت لو فتحت الستايل هتلاقي فيه هنا اختيارات تختار منها، واخر حاجه بتضيف باك جراوند اليمنت يعني عناصر. تمام؟ يبقى احنا هنا ممكن نقول كده عشان ما ننساهاش دي، هنقول ريستايل ذا ايمج فروم، عشان ما تنساش احنا بنجيبها منين، بتيجي منين؟ من edit with AI. تمام؟ بتيوز كم حاجة؟ 3 حاجات، بتستخدم 3 حاجات. أول حاجة image الصورة، كمان بتختار الستايل، كمان آخر حاجة بتختارها اللي هي background element يعني عناصر في الخلفية. نو مفيش نو، بص هكتبها لك اهي كل نو ديسكريبشن. هنا مفيش ديسكريبشن، مفيش ديسكريبشن. زي ريموف الباك جراوند بتلاقي مفيش مكان لديسكريبشن، انت تكتب ديسكريبشن ليه؟ انت بتقول له شيل الباك جراوند. تمام؟ دي مهمة جدا لازم تبقى فاهمها. الفريم الايمج نفس الكلام، بيبقى عندك صورة وبتختار كمان فريم، بيبقى عندك صورة وتختار ايه الفريم بتاعها من هنا وتبدأ تشتغل عليها. وبرضو عندك ممكن تضيف element بالكتابة تكتب، أو تختار ستايل من اللي هم موجودين اوريدي وبترفع الايمج اللي عندك. يعني انت مش بتكتب ديسكريبشن لصورة، انت بتختار الستايل بتاعها. تمام؟ ولاد بكرر تاني للمرة الألف، المراجعة اللي أنا بعملها دي بحاول كده أراجع معاكم المايكروسوفت ديزاينر بالكلمات، لكن دي مش شرط تيجي فيها كلها الأسئلة. أنا كده بحاول أراجع معاكم ألملكوا الدنيا. تمام؟ نفس الكلام بجنريتيف اريز، هي لو انا جيت بقى ديزاين فروم سكراتش هتلاقي بقى فيها كلها تمبلت بيضة خالص، هي بس محدد السايز بتاعها. يعني مثلا في البيبر هتلاقي في ورقة A4، في ورقة A5، في ورقة A4 بس لاندسكيب، بتختار السايز ومجرد ما بتضغط عليه بيطلع لك قالب فاضي خالص ابيض انت تبني فيه كل حاجة. تمام كده؟ طيب اتمنى كده ان الدنيا تكون واضحة بالنسبة لكم مفهومة. النهارده ان شاء الله هرفع المحاضره بتاعت امبارح والمراجعه بتاعت النهارده، وهبعت لكم كمان ملف الوورد ده. وبكرر تاني للمره الالف، الاسئله اللي في الوورد ده ايه؟ دي مش اسئله امتحان يا جماعه، انا بحاول اراجع معاكم وانتوا اقعدوا استخدموا كده وبصوا لو في حاجه تانية راجعوها، ده مش كافي يعني خالص. الامتحان بيجي MCQ يعني اختيار متعدد باللغه الانجليزيه. اقرا السؤال حلو قوي واعرف فيه كلمة not
except not يعني ليس except يعني ما عدا except فاقروا كده بالراحه. وهدخل دلوقتي اشوف الايكونز لو في حد ما عملهاش، وهدخل ابص على الجريتنج كارد لو في حد ما عملهاش. اتبسطت جدا معاكم. واخر حاجه عايزه اقولها لكم، ما توقفوش انكم تتعلموا. اتعلموا كل اسبوع حاجه جديده، انتوا اللي هتستفادوا والدنيا كلها دلوقتي بتتعلم. دلوقتي الولاد بيطلعوا من الثانوي معاهم سي في قد كده مليان شهادات وكورسات خدوها. لو حتى خدتوا كورس على ال يعني على اليوتيوب، اكتب ان انا خلصت كورس مثلا الشبكات على تشانل اليوتيوب مع المهندس كذا. مش لازم الشهادة. أنا كمان يا آدم والله هفتقدكم جدا. شكرا ليكم يا أحمد. أنا يا رب نتقابل كلنا. وبما إننا عايزين نتقابل، فأنا كان نفسي في حاجة. كان نفسي إن إحنا ناخد صورة سيلفي مع بعض. بس بما إننا مش هنعرف نعملها، فأنا فكرت نعملها إزاي. فعايزة منكم كل واحد هيتصور صورة، وهيدخل على المايكروسوفت ديزاينر يعمل ريموف للباك جراوند، تمام؟ وهيرفع الصورة اللي هي من غير الباك جراوند، وأنا هجمع الصور كلها مع بعض في بانر واحد، وهحط نفسي فيها في النص، وأكننا متصورين مع بعض سيلفي. خلاص اتفقنا؟ يبقى عايزين على الفورم ايه بقى؟ هتتصوروا صورة بس تصوروا صورة سيلفي عشان لما اجي اجمعها يبان اكننا فعلا متصورين سيلفي. يعني تصوروا صورة كده سيلفي حلوة وارفعوها على الفورم، بس اعملوا ريموف للباك جراوند، تمام؟ وبعتوها لي وانا هجمع الصور دي كلها مع بعض اكننا كلنا اتجمعنا. وهحاول باذن الله ان شاء الله كلنا نحدد يوم في مركز التطوير التكنولوجي نتصور هناك كلنا مع بعض. ماشي؟ كنت مبسوطة جدا. تمام يا انا شكرا لحضرتك. انتوا اللي شكرا جمال لحضرتك جدا. خالص يا ولاد، وانا مبسوطة ان انا كنت معاكم، واتمنى لكم يا رب عمر دايما سعيد. باي باي. وتابعوا صفحتي عشان نتقابل تاني ان شاء الله في ويبنر ان شاء الله جاي باذن الله. باي باي.